واقف على الراكبة راح أساعده. أكيد بساعده، لأن هيدي بسموها روح رياضية. حرام، لازم نروح عند الدكتور. لأنه عم يضربوا، ما بصير يضربوا، لازم يتفاهم معه بالكلام. حرام تعملوا فيه هيك، إنه أنتوا بتقبلوا إنه حدا يعمل فيكم هيك ويكفي عليكم؟ ما لهم حق يضربوها إذا ما عملوا شيء.